هلا اصدقائي، شلونكم؟ شخباركم؟ تعالوا اليوم نسوي اطيب عشاء. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى بيت محمد. بالطاوة مالتنا خلينا شوية من الزيت وخلينا البتيتة مالتنا وقليناها، وبعد ما قليناها نشفنا عنها الدهن نهائيا. وهالدور ضفنا الفلفل الحار الاحمر الحار، وضفنا الكزبرة او الكرفس، وضفنا قليل من الكمون، وراح نضيف شطة حارة لأن أكلتنا اليوم spicy، وراح نضيف عليها الفلفل الأسود ونحمسهن كلهن سوية. حبايبي لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس وال like. قناتنا على اليوتيوب المطبخ البصراوي. حبايبي بعد ما حمسناهن هالدور نضيف الهن التونة. طبعا شلون أكلة spicy حارة حارة حارة. خلينا أصابع فلفل حارة وخلينا الشطة الحارة، وشوف الطعم والريحة تجنن.